ثم تأتي يوم القيامة حاملا حقوق الناس متلبسا بظلمهم، فتلك بلية عظمى وخسارة كبرى. قال صلى الله عليه وسلم: من كان له مظلمة لأخيه من عرضه أو شيء فليتحلله منه اليوم قبل أن لا يكون دينار ولا درهم. إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته، وإن لم تكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه ثم فحمل عليه. رواه البخاري. إنه الإفلاس الكامل حين يأخذ أصحاب الحقوق حسناتك أو يقذفون فوق ظهرك بسيئاتهم. قال صلى الله عليه وسلم: أتدرون من